مشكل من المشاكل اللي تقدر تطيح فيها هو la machine ما تلقاش ال branchement ديالها. تابع معنا الفيديو حتى الاخر وتعرف كيفاش دوزنا لهاد ال branchement لهاد الماكينه. خدمة خاصها دوز نقية ومول الدار ما يلقى فيها حتى مشكل. لقينا ال branchement ديال لافابو لتحت، خدينا منها وخرجنا منها robinet équerre double باش ياخذ منه لافابو وناخذ منه الماكينة الصابون. تابع معنا الفيديو، شو الخدمة راها نقية اللهم بارك، ما تلقاش فيها حتى مشكل. وبهذه المناسبة غندوز واحد ال message للحريفيه، لاي حريفي مول الدار كيقول لي ما ديش ليا ماكينة الصابون في الدار، ديرها ليا في السطح. لا اخي، ضروري دوز لي تشرح ليه وتقول لي ضروري خاصنا نديروها في الدار، لان واحد النهار تقدر تحتاجها وغتبقى غير في الحيط مسدوده، يعني ما غديرش شي مشكل. من الاحسن قولي دوزها. درنا ال vidange la machine، داز الامور على احسن ما يرام. ضروري خصنا نتيستيو الخدمة ديالنا باش ما نشوفوش فيها حتى مشكل. شوف الخدمة اللهم بارك راها نقية، ما كاينش شي مشكل فيها. واللي عنده اي خدمة مرحبا بالجميع، راه حنا كاينين في المحمدية والنواحي ديالها وحتى كازا.